مرحبا بكم في لاشين ماد بونزاي. اليوم جينا نهضروا على واحد السوجي. اليوم نعطيكم واحد لي زاستوس كيفاش تقتل طون بونزاي، باسكو دي فوا هكذا كي نهضر مع جماعه نعطيهم دي كونساي وكلش ما يديروش واش نقول لهم، يديروا الكونترير. الوغ اليوم وشنو اليوم نعطيكم كيفاش تقتلوا بالاكتيفيتي وما ديروش هذيك الحاجه. يا اخي حنا اوني كوم سا جماعه. لا بريمير دي شوز تاع الحاجه اللي تقتل لك لو بونزاي، لا بريمير دي شوز كيما قلنا سي لاروزاج. كي تكون تسقيه في لو بونزاي تاعك، هذا تسقيه في الشتاء 3 فوا بار جور كيما يقولوا هما، كيما كاين سيرتان كونساي يقول لك 3 ايفو لاروزي 3 فوا بار جور اكسيتيرا. مي سا ديبون، هضرنا وعاودنا، سا ديبون. دوك 3 فوا بار جور في الصيف جويي اوت جوان راني معاك. ولازم كي تسقى لازم لو سوبسترا تاعك يكون مليح، ما يكونش الماء يتحجر لهنايا وتقول راني نسقي. 3 فوا بار جور في الشتاء يموت لك. هذه لا بريمير استوس. الا حاب تقتلو في جونفي فيفري ديسمبر اسقيه كل يوم 3 خطرات يموت لك، يتسكن تالك ضربه واحده. لاستوس دوزيام استوس لي بي دارجيل اللي يديروهم تحت هنايا باغ اكزومبل، ولا يديروا لي غري دو دريناج هنا. يا جماعه نحو لي غري دو دريناج، نحوهم كاع نحوهم. نتايا واحد داير لي فيلي، داير لي مستيكار هنايا ويقول لي الماء ماهوش يجوز. كي تروح تشري بو فيريفي التقابي تاوعو اسكو ملاح. الا كانوا ملاح، الا كانوا محلولين، سي لو بلوز امبورطون تاع دريناج. هاي ليك زيد تقب نتايا، زيد تقب هنايا تانيك، باسكو نتا كي تسقي والماء ما يهبطش وما يديسيباش هنا واش يصرى للجذور هادوك يتعفنوا، يصرالك ان بوريسمون. كي يصرالك ان بوريسمون لاغبي يموت. لو بونزاي ولا نيمبورت كال بلونت ولا سي لو سيستيم راسينال سي لو بلوز امبورطون. كي تكون هذا مليح ماشي مريض هذا يولي مليح. هذا ما كان. تروازيام دي شوز يا جماعه لا باسيونس. لا باسيونس انت راك تدير في البونزاي وما عندكش باسيونس. كل يوم تروح تشوف الارض تاعك، كل يوم تروح تشوف واش بيه، تروح طايي تسقيه، ديرلو ميزون فون، ديرلو لا ليغاتور. يا ودي كل حاجه بعقلها. هاي ليك جو لي با توشي من 18 2020 العام الجاي حتى العام الجاي بالك نحيلو لا ليغاتور، بالك يخرجوا منها دي بورج دي تيج، بالك يخرج. لا نخليه ننساه، ماشي ننساه نحطو الوي اني نشوف فيه كي يخص نسقيه. هذا ما كان. كاتريام دي شوز يا جماعه، لي بونزاي تاعكم ما تحطوهمش في الدار. لازم السولي، لازم الضوء مينيموم تاع الصباح، مينيموم الضوء تاع ربي سبحانه تاع الصباح. لازم اون بون اكسبوزيسيون او سولي. تحطهم في الدار تقعد نتايا باغ اكزومبل ان فيكوس تحطو في الدار في الظلمه، ولا هادو ما تحطهم في الدار دائما في الدار. ما كاش الضوء تاع ربي سبحانه. انت شت حاجه تنوض في لاكاف، واش ينوض في لاكاف؟ ينوضوا لي بكتيري، ينوضوا لي شامبينيون. لازم يتحطوا برا ماشي في الشمس، مي اون بلان لوميير. كي تشوف الريح، كي تشوف الموفي طون، كي تشوف الوسمو، كي تشوف البرد بزاف لو جال دخلهم. مي كي هادو من داك عاود خرجهم. زيد سانكيام دي شوز انا نشوف ناس ابري لو جال معناتها صباح ربي كي ينوض يروح يسقي على 6 تاع الصباح 7 تاع الصباح، باسكو راهو خدام باغ اكزومبل معليش راهو خدام. ينوض صباح يروح يسقي لي بلون تاعو بعد يروح يخدم. جامي اون اغوز ابري ان جيل ولا افون ان جيل. هادو تبعوني فيها مليح. كي يكون جليد ما تاروزيش موراه، ما تسقيش موراه. اسقي ابارتير دو 10 اسقي ابارتير دو 11 12 الوحده كي اذا كانت الشمس، وماشي كي يكونوا ضربه فيهم الشمس. معناتها هادوما كي تكون ضربه فيهم الشمس ما تسقيش. اي لو ميور مومون انا نعطيه لكم سي مور العصر.
à 4h30 3h30 دوكا ça dépend mais généralement c'est مور العصر c'est le meilleur moment باش تسقي فيه لي بري بونزاي تاوعك ولا لو بونزاي ولا عندك ان بونزاي دو فينيسيون سي بون اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا ما كان ما نسقوش ابري ان جيل اي افون ان جيل لا بلونت تموت لك ديراكتومون. زيد حاجه واحده اخرى لو رومبوطاج كي نحب جو رومبوط هدايا ولا هذا نحيه من البو تاعو نديرو دون ان غران بو ولا ماشي في لا بيريود ايفرنال ماشي في الشتاء ماشي في اكتوبر وماشي في ديسمبر وماشي في نوفمبر سي او برانتون سي في الربيع فهمتني باش الشجره تاعك ولا البونزاي تاعك يحس روحو مليح سي او مومون دو بوس معناتها كي بدا سي ربيع كل حاجه تنوض تبدا تنوض سا بوس لي بورجون لي بورجون هادوك لي فوي اكسيتيرا سي في الربيع دير لو رومبوتاج تو طاي لي سيستيم راسينير تاعو تسقمو مليح او كونطرير هو يحس روحو مليح. هذا مكان حاجه واحده اخرى راني هضرتها لكم في اون فيديو قلت لكم يا ودي واحد اللي يسكن في الجي ولا واحد اللي يسكن في الالمان ولا واحد اللي يسكن في تمنة راست ولا عين معناس ولا في بشار سي با لا ميم شوز. دوك انايا راني هنايا كاينه الشمس كاين سخانه اكسيتيرا جالوس اون سول فوا اللي راهو في لو سود في بشار ولا راهو في موريتانيا اكسيتيرا سي با باراي الا كان هو عنده 30 دوغري وانا عندي 20 دوغري سي با باراي اللي راهو في باري ولا في الالمان عنده موان 5 ما يقدرش يخرج لو فيكوس تاعو ولا لو بونزاي تاعو يروح ديجا يخرجوا موان دو ديغري ولا 10 دوغري راح يخرجوا برا يموت لك يموت لك ولا يدخل جينيفيليي ولا ان بان يدخلوه للدار باسكو ليسونسيال راكو فهمتوني. كل واحد ولا بيريود تاعو كل واحد وين راهو عايش اي كومون كولتيفي سون بونزاي. هذا ما كان ما تقدرش دير على الناس الاخرين باسكو هذاك عنده ان بونزاي لازم ندير كيما هو لا لا انت شوف لو كليما تاعك. وهذا ما كان والسلام عليكم وان شاء الله تكون عجبتكم هذه لا فيديو.